بخير بان اسعد الله مساكم بكل خير. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اهلا وسهلا بهذا الجمهور الرائع، جمهور دهوك وكردستان. تحيه لكم. اليوم حنفرح معاكم. اليوم ان شاء الله عندنا حفله مميزه ورائعه لجمهورنا الجميل اللي شرفنا في هذه الليله. اسمحوا لي ابدا ارحب بنجومنا الرائعين اللي تاخرنا عليهم. حنبدا بالترحيب بعمو السلام عليكم. احلى جمهور كردستان عراق، جمهور دهوك الحبيبه. اليوم جايين احنا وياكم نعيش ليله جميله من ليالي طيور الجنه، واسمحوا لي ارحب بنجوم طيور الجنه. رحبوا معي بعمر الصعيدي. رحبوا معي برانع وليد. ونجمنا المتألق بلال الكبيسي. ورحبوا معي بالعمورة الأولى ديما بشار. وأمورتنا لين الصعيد. ورحبوا معي بالأمورة الصغيرة جنه. النجمين عصوبي ووليد.